بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء المرسلين وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، سلام الله عليكم ورحمته وبركاته. نحاول الآن أن نقوم بإصلاح لمبة ليد وإعطاء الطرق الصحيحة لتصليح اللمبة. أول طريقة هي توصيل 4 ليدات ببعضها البعض. هذه الطريقة مع مراعاة الجهة السالبة والموجبة. طبعا أول شيء نقوم به هو تحديد الليد المعطل، والظاهر من هنا أنه هذا الليد، هذا اللي فيه سواد هو أحد الليدات، فراح نقوم بنزع هذا إخراج هذه الليدات. راح نشوفوا كيفية إخراجها وتصليحها، وراح نشوفوا طرق تصليحها من الأسوأ إلى الأحسن. قلنا أسوأ طريقة واللي لا ينصح باستعمالها هي إذابة القصدير في هذا المكان. لماذا لا ينصح بها؟ لأنه كل الليدات هذه مطبق عليها جهد، كل ليد مطبق عليه جهد، فلما ننزع هذا الليد ونحط في مكانه القصدير، في هذه الحالة الجهد اللي كان مطبق على هذا الضوء أو هذا الليد راح يوزع على هذه الليدات، فالليدات راح تتلقى جهد أكثر من اللي هو في الأصل مصنوع على جاله اللي هو تتحمله هي. فلما يوزع الجهد على هذه راح يزيد الجهد تاعها، فبالتالي راح تقل المقاومة تاعها، راح يحترق بسرعة. فهذه أول طريقة ولا ينصح باستعمالها. الطريقة الثانية هي قلنا ربط يجب أن نقوم بتعويض الجهد اللي كان مطبق هنا، يعني نحاول أن ندير مقاومة أو نستعمل شيء من ذاك القبيل. هي أن نقوم بربط 4 ليدات أو 4 دايودات، وراح يعوضون الجهد هذا. يعني الجهد هذا كان المفترض يكون 3 فولت، راح يشدوا هذاك الجهد اللي كان عاقب هنا، فبالتالي راح تتحمل الليدات نفس الجهد، يعني راح يعملوا عمل ليد. هذه الطريقة الثانية. الطريقة الثالثة هي تغيير الليد بمقاومة تكون ما بين 100 و200 أوم، فهذه أيضا تساعد الليدات أنهم يشدوا أكثر مدة. الطريقة الثالثة أو الطريقة الرابعة والأخيرة اللي هي تغيير الليد بليد آخر. كيف نقوم بتغييره؟ راح نشوفه الآن في هذا الفيديو. أو راح نقوم بإخراج إذا نقوم الآن بنزع الأسلاك، فحاول أن تقوم بحفظ مكان الأسلاك لأنه ما تحتاجهم، لأنه إذا قمت بقلب الأسلاك مش راح تمشي معك اللمبة. الأحمر دائما هو الموجب واللون الآخر هو السالب. فإذا الآن بعد ما قمنا بنزعها نحاول أن نجيب مكواة الملابس، نحطها بهذه الطريقة، نحاول نحطه هذه هنا، لأنه راح نستخرجوا الليدات. بهذه الطريقة. نجيب الثانية اللي راح نستخرج منها الليد، نحطها بهذه الطريقة، ننتظر حتى يذوب القصدير، وبعدها راح نقوم بنزع الليدات بكل سهولة. إذا الآن نحاول أن نقوم بنزع الليدات بهذه الطريقة. هذا أول ليد، وهذا الثاني، راح نقوم بتبديلهم بليدات أخرى.
مع مراعاة الاتجاه هذا السالب اللي هو الكبير هو السالب، والموجب هو الصغير. إذا الآن نحاول نقوم بتجربة اللمبة. هي تشتغل بشكل جيد.